صباح النور المشاهدي الكرام، صبحوا ودربحوا. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، ما ناقصكم حتى خير. يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي الحبيب. دابا جبرتونا هو هذه القنيطره يا ربي الحبيب العزيز العالي، طريق السلامة يا ربي الحبيب. ودابا راه التليفون جيت انا قبلت الشمس، الجهة ديال الشمس. دابا راه 8 خوتي الحبايب، والله ماشي ماشي لقطات خفيفين ظريفين، يلاه 4 دقائق وصافي، حيت ما صورتش يا خوتي الحبايب، حيت الناس بزاف تبارك الله ما شاء الله. الناس مني دخلت القنيطره الناس بزاف، ومني مشيت نربط حتى كنيت ايوا صورت معكم عاشي لقطات خفيفين ظريفين. هذا ما كان، نتمنى يعجبكم الفيديو، وشجعوني بالتعاليق ديالكم الزوينة فضلا ماشي امرا. الله يحفظكم والله ينجيكم من شر الخلق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب وعلى اهل سيدنا محمد. انا خوت الحبيب ما كنعرفش ديك شي قنيطره ولا شي حاجة، انا ما كنعرفش والله، كتصور وصافي. المهم ماشي لقطات خفيفين ظريفين وصافي. اللهم يسر ولا تعسر يا ربي الحبيب، ولا اللي حاشمنا يا ربي الحبيب وماشيين وصافي. المهم غادي الرباط وصافي، هذا الشيء اللي كاين. وانا نسيت la carte ديالي والدري نسى la carte ديالو. والمهم يا ربي يا الحبيب يا العزيز العالي اللي حاشمنا يا ربي الحبيب. هذا ما كان والله. مني قلت انا السيدة اللي هوت عندها القنيطره، قلت علاش ما تجيبش la carte، وعلاش ما الدري ما يجيبش la carte، ويلي حاشمنا يا ربي الحبيب يا العزيز العالي. هذا ما كان والله العظيم. يا ربي وحفظنا ونجينا من شر الخلق يا ربي يا العزيز العالي، ودينا في طريق السلامة وجبنا في طريق السلامة يا ربي. واللي مسافر تاني يمشي في طريق السلامة ويجي في طريق السلامة. الأمة محمد كاملة صلى عليه وسلم الحبيب. هذا الشيء اللي كاين اخوتي الحبايب والله العظيم. ايوا مني مشينا وصلنا عند الطبيبة وشافت الدري، حيت مشينا عند واحد الطبيبة ديال عملية التجميل. المهم جوزاتو عطيناها 7000 ريال. عاود قالت لك عاد تفتح له ديك الضربة، غادي تفتحها، غادي تفتح له الضربة وغادي تخيطها، والدري ما بغاش. وهذا الشيء اللي كاين، والخير دقاها الله تعالى وتبارك. انا باقا كنقلب اخوتي الحبايب الا كاين شي طبيبه مزيانه لعملية التجميل، كتبوها لي في التعاليق فضلا ماشي امرا. ودابا رحنا في الرباط اخوتي الحبايب، في المحطة ديال الرباط. دابا كنتسناو ال train يجي، دابا كنتسناو ال train يجي باش نطلعوا القنيطره ان شاء الله يا ربي الحبيب. طلعوا القنيطره وغادي عاود من القنيطره عاود غنجي نطلع نوزن. والحمد لله والشكر لله، ربي كيلاقيني مع الناس مزيانين. واحد السيدة زعما اش غنقول لك، الله يعمرها سلعه، الله يعمرها سلعه والله العظيم. واخا نعيان شكرا، واخا نعيان شكرا قليله في حقكم. وحتى نتوما كنبغيكم داخل الوطن وخارج الوطن. وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينة، وشكرا للمشاهدة. والله يحفظكم والله ينجيكم من شر الخلق يا اغلى ويا احلى متابعين. شكرا للتعاليق ديالكم الزوينة، وشجعوني بالتعاليق ديالكم الزوينة، وقيو لي j'aime. الله يقيلكم قصر في الجنة ان شاء الله يا ربي الحبيب. الله يرحم لكم الوالدين. دابا حنا كنا في ال train وجاتني واحد الزاجه ديال ال train مضببه وطلعتها فوق. المهم تما سكت لي التليفون، وهنا عيسالي الفيديو اخوتي الحبايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويلقاكم هالفيديو في احسن الاحوال يا ربي الحبيب، وصحتكم تكون طيبة. وهذا ما كان هنا عيسالي الفيديو اخوتي الحبايب. الى الفيديو قادم ان شاء الله يا ربي الحبيب. والسلام عليكم.